ये मुल्क नबी का है प्यारा बयान है, नारे कुरान सच की जुबान। फरिश्ते भी जाते हैं कदमों तले पर, जो कुरान पढ़ने चले छोड़ के घर। फरिश्ते भी जाते हैं कदमों तले पर, जो कुरान पढ़ने चले छोड़ के घर। जहाँ भर में बेहतर है कारी की जान है, नारे कुरान सच की जुबान। किताबों में अफजल कलाम खुदा है, ज़मीन जहानत में नूरे खुदा है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة. وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. صدق الله